مرحبا بكم مع أمولة اللي يحب حاجة هكا صحية وبنينة، سواء هكا في فطور الصباح والا هكا في قهوة العشية. تنجموا تعملوا ال recette اللي باش نبارتاجيها معاكم. سامحوني انا من بعد بزوز مكونات اكاهو، donc ما تنساونيش من like وال partage. نمشيو مع بعضنا نشوفوا الطريقه. donc باش ناخذ saladier نتاعي باش نخلط فيها، باش ناخذ هوني كعبتين معناها موز ولا banane، كعبتين banane يكونوا هكا كيما نقولوا احنا طريين شويه، وباش ناخذ الفرشيطه وباش نعملهم كيما قاعدين تشوفوا. انا استعملت ال banane خاطر نحب هكا ال goût نتاعو والكل. راهو تنجموا تعوضوا بالتفاح، sinon تنجموا تعوضوا زاده بال fraise. يعني نعطيكم انا ديما الطريقة اللي انا معناها عملت بها، لكن راهو تنجموا في عوض ال banane تعوضوا بحاجة اخرى، ولو انه الحقيقة ال banane متوفر ما شاء الله، وحتى سومو يعني معناها انتم تعرفوا الحقيقة السوم نتاعو سنة يعني vraiment متعه ان شاء الله يقعد هيك. donc يلا نرجعوا بعضنا لل recette. كيما قلت لكم خذيت كعبتين هوني banane عملتهم بالشكل هذا، زوز مكونات هكا. وباش ناخذ جلجلان، كان عندكم انتم جلجلان ابيض نجموا، sinon انا عندي هذا جلجلان محمر شوية الحقيقة حطيته معاه. هوني حطيت 100 غرام باش نضيف يعني سامحوني 100 غرام اخرى، يعني 200 غرام جلجلان. كان ما عندكمش جلجلان يعني هذايا بالشكل هذا وعندكم مرحي، راه تنجموا تحطوا المرحي زاده كيف كيف. يعني المهم الطريقة ما فماش حتى مشكل. كما قلت لكم تنجموا تعوضوا بال fraise، تنجموا تعوضوا بال banane، تنجموا تضيفوا زاده الفاكهه. انا حبيت نعمل بزوز مكونات هكا باش ما نكثرش عليكم، طريقه صحية وبنينه برشا وتنجموا تاكلوا منها قد ما تحبوا، بزوز مكونات لا سكر لا حتى شيء. donc حاجة بنينه وصحية زاده، و surtout اللي يعمل sport كيفي ولا اللي يعمل زاده كيف كيف ريجيم، راه يحب يشتهي حويجه ينجم ياكل بالشكل هذا. خذيت القالب هذا، تنجموا تاخذوا انتم moule هكا سامحوني وتحطوها الكل في ال moule، وبعد ما تطيب هكا تقصوها، ولا تعملوا بالشكل هذا. انا الحقيقة حبيت هكا نستمتع شوية بالكعيبات نتاعي نتاع ال galette والا هكا تحبوا ولا بسكوي ولا كيما تحبوا تسميوه بالشكل هذايا. تنجموا تاخذوا هكا القالب نتاعكم وتشكلوا الكعيبات نتاع ال biscuit. ال four بالطبيعة يكون من قبل على 150 درجه، ما نقويوش ال four. كيما قلت لكم تنجموا تحطوا جلجلان، تنجموا مع الجلجلان وال banane زاده كيف كيف تحطوا الفاكهه، تحطوا ال beurre de cacahuète. يعني بعد شوية يرجع لكم. انا هاوكا حبيت نسهل جوج مكونات، والاضافات تنجموا تضيفوا قد ما تحبوا. المهم النتيجة والمهم الطريقة، والاهم الاهم حاجة صحية وبنينه حبيت نبارتاجيها معاكم، surtout كيف نشتهيو هكا حاجة ما تكونش حلوة وتكون يعني ما تاخوش منا برشا وقت وبرشا مكونات، نجموا فيسع فيسع نحضروها. هذوما هما الكعبات نتاعنا. c'est parti لل four ما شاء الله. راهو الكمية شوفوا الطبق خير وبركة يعني ما شاء الله. c'est parti لل four تقريبا بين 10 12 دقيقة، ديما نتفقدوا بالطبيعة خاطر كل واحد وال four اللي عنده. ومن بعد هيك نخرجوهم نخليوهم يبردوا. مهم برشا نحطوا راهو papier cuisson على البلاتو نتاعنا، نخليوهم هيك يبردوا. وهوني راهو تنجموا تذوبوا chocolat noir بالطبيعة باش تكون تذوبوا هيك، يا اما تغطسوها في الشوكولا ولا هيك من فوق ترشوا معناتها هيك تعملوا بال chocolat noir من فوق، وصحة وبالشفاء. حاجة بنينة برشا، متأكدة انتم زاده باش تعجبكم. هاوكا عطيتكم برشا اختيارات، نجموا تنوعوا تضيفوا معناها تحطوا اضافات من عندكم، تنجموا كيف ما تحبوا. المهم انا نبارتاجي معاكم حاجة بسيطة ومن بعد الاضافات عليكم انتوما. صدقوني بنا ولا اروع، انا صغار حبوها على الاخر، وانتوما زاده متاكدة باش تجربوها كيما تجربوا اغلبية les recettes اللي انا سامحوني نبارتاجيهم معاكم. donc ما تنساونيش من like وال partage، وما تنساوش تتابعوني على قناتي على اليوتيوب اسمها Kitchen امال Tunisian. الرابط ديما موجود على صفحتي، موجود ما شاء الله وصفات صحية تعمل 66 كيف. ما عليكم كان تشاركوا في القناة كان عجبتكم بالطبيعة وتشجعوني. في امان الله.